باغ ديفو دونك غتكليكيو عليها غادي نتهبطوا هنا للسيسميك لتحت غتكليكيو عليه سيسميك هنا كنكوشي لا نورم فوالا لا نورم فوالا دونك هنا اش كنشوف هنا عندي ميثود دونك سامبليفي هي الميثود ستاتيك ايكيفالون و افونسي هي الميثود مودال دونك هنايا غادي ندخل دونك هنا لي كومبينيزون اللي عندي كومبينيزون دي مود كاينه سي كيو سي كاينه اس ار اس اس هادو تنوصلوا للروبو غادي نشوفهم معكم دونك هنايا عندي بارامتر ديال لاناليز مودال هذا هو لو نومبر دي مود اللي هضرنا عليه المره الاولى هنا توليرونس هنا نومبر ديتيراسيون بور باسي سميتو او مود سويفون دونك هنا كنلونسي غير مودال كندير سيسميك دونك ليسونسيال اللي تعرفوا كنبداو بواحد لو نومبر دو مود كما هضرنا في المره الاولى الى عقلتو وهنايا السيسميك هنا فين كندخل لي بارامتر ديالي دونك عندي كلاس 1 عندي سيت 3 زون خدينا دونك عندنا زون 3 كوفيسيون داكسيليراسيون هو كيعطيه هو اوتوماتيك راه ديجا بروغرامي لامورتيسمون ديال البيطون في 5% وكوفيسيون دو كومبورتمون شحال عندنا 3 5 دونك اوكي دونك كندير اوكي ماشي ديال سي غراف l'amortissement واش كنخليوه 5% انا عطيني جوج اكس و اي فين شوف فيريفي واش داخل لي بي اس 2000 خلي ما فاتنيش بحال اوكي دونك غنمشي للكالكول F4 كنخرج فوالا دونك دابا كندير ماياج اليمون فيني بلا ميثود كومبليت بوغ الماياج كندير ماياج طاي دو ليمون كيخدمش بماياج غرو وكندخل لا طاي سي كوا ان ماياج دو طاي de 50 cm. كل 50 donc chaque 50 mètres كيحط un nœud 50 mètres carrés ou كيفاش لا 50 cm non mais c'est 50 donc 50 cm suivant x suivant y ماشي كبير 0.5 متر 50 سنتيمتر ماشي كبير ولا بارابور لي ديمونسيون ديال هذا اللي فيها 15 شحال كان 16 على شحال دونك إلا خدينا باغ اكزومبل كاين دار كوم سا اللي فيها 5 متر فيها 4 متر دونك شحال غنحط هنايا من مثلا كنقسم على تعطيك 10 10 تشتري خمسة 10 على قليل إلا عندك اف بي سي اللي وهذاك الشيء هو اللي مهم شنو قلنا على هذا الطابلو هذا هذا هو الريزولطا ديال لاناليز مودال ما نقدرش ندوز للسيسميك الا ما فيريفيتش الريزولطا دو لاناليز مودال باش كنفيريفي الكونتروفونتمون ديالي باش كنفيريفي لي ريجيديتي باش كنفيريفي لي مود لي 3 بروميي مود دونك دابا نافيشي الريزولطا دو لاناليز مودال كنمشي هنايا ما كتبانش عندي هادي donc voilà composition d'un principe donc اش كندير هنا rien analyse modale هو هذا كندير هنا afficher avant après donc دابا يافيشي ليا الطابلو مودال دوك اشنو عطاني هنايا
شنو عطاني هنا ها هو لي مود سي بي اس كيعطي لي بارتيسيباسيون دو شاك مود ما كيعطيش الكيمول. دوك اش عطانا في المود الاول 54 اش عطانا هنايا 0 المود الثاني شنو عطانا هنا تقريبا مزيان 81 مزيان. شنو نقولوا دابا على سميتو دابا درنا لوريزونتال سي بون ما عندناش تورسيون ولا درنا الدياغونال لا ريجيديتي مختلفين اف اي اكثر من شنو دار في المود 3 راه زاد هذاك الشيء اللي كان خاصو راه طراب هذاك الشيء اللي خاصو. تقريبا دونك هاد الكونسيبسيون اللي درت على ليميت راه مزيان. اللي ما خصوش يكون عندي هنا تكون عندي سوا 54 وهنا عندي 20. دونك هنا ما عندناش مشكل ديال التورسيون حيت الا رجعتوا للسونتر دو ماس مع السونتر دو ريجيديتي راهم قراب الا رجعتوا. دونك عندنا مشكل ديال اش دابا غير لي ريجيديتي سيغون اكس نزيد كي داير الريجيديتي ديال اكس مع ايكغيك شكون اللي ريجيد اكس ولا ايكغيك؟ اكس ما تبقاش واش انا قارنتي واحد اسمها 54 هذا سي ان طابلو دو لاناليز مودال بروبر للستركتور. وي اش دابا دونك فين عطانا بارتيسيباسيون كبيره في ايكغيك. دونك ماشي ايكغيك اللي غتكون كديباسا اكثر. دونك الاكس اللي ريجي فوالا اشنو نقولوا كونفيرجون ولا ما كونفيرجاش؟ كاين عندنا كونفيرجونس دونك وصلت 80 شنو نقول على 33 دونك راه مزيان. شنو نقول على الفريكونس صغيره من صغار 33 سوبل ولا ريجيد هذا السرك؟ سوبل علاش؟ واحد دونك لا فريكونس صغيره لا بيريود كبيره. دونك هذه دوك ستركتور من الاول لي زالجيريان من الاول كيشوف لا فريكونس كيلقاها صغيره ستركتور سوبل زيد كيرجع يزيد لي فوار ولا يريجيديفي لي بوطو كبر السيكسيون ديالو. دونك ما باغاش نديرو هاد ليطاب دابا نمشيو تنفيريفيو هنا وقال مسدرع في المود 4 صافي نقدروا لا صافي ما هنا حيت كيعطيك كاع داكشي اللي بقى تحت راه هذاك ما غاتكونش المهم النوط اللي وصل فيه 80 كتحبس تقريبا تيبان عندي. دونك حنا ما غنحبسوش هنا ونرجعو نزيدو لي فوار نمشيو تنديرو لي فيريفيكاسيون سيسميك. غادي نرجع دابا واش عم فاهمين على هذا الطابلو. هاد لي مود اللي افيشيت نقدر نمشي نجبدهم اسباس ريزولتا اناليز مودال. فوالا لو مود الاول نقدر نشوفو غندير انيمي هنا دونك هنا نشوف باغ اكزومبل لي ديبلاسمون سيسميك. باغ اكزومبل غنشوف ديبلاسمون اكس. هادو لي ريزولطا الا كنتو باغينهم انا ما كنخدمش بهم في سي بي اس. انا درتهم لكم غير نتوما لا تحتاجوهم او فيتور. هذا ديبلاسمون ايكغيك هذا السيزم ايكغيك شوف له لي ديبلاسمون ديالو. دونك هادشي كامل غتحتاجوه. مي الا بيكنتوش لي بارامتر غنمشيو للروبو تما فين غنمشيو. دابا هو لونسينا الكالكول درنا كلشي ردنا على لي ريزولطا هادشي اللي شفنا ما شفناش حنا لي بارامتر اللي غنخدموا بهم. دونك دابا ان فوا ساليت غادي نرسل الستركتور ديالي للروبو.